أهم وسيلة ربما لردع إسرائيل عن تدخلها في هذه الانتخابات، وأنتم جزء من النسيج المكون الوطني الفلسطيني في هذه المرحلة؟ يعني أولا يجب أن لا يعطى أي مبرر لإسرائيل لتخريب هذه الانتخابات تحت أي ذريعة كانت، بما في ذلك موضوع القدس ومشاركة أهل القدس ترشيحا وانتخابا. وأعتقد أنه من المفترض أن تكون هناك خطة فلسطينية مبنية على أنه ربما يكون هناك رفضا إسرائيليا قاصدا لتخريب العملية الانتخابية، وبالتالي يجب أن يكون هناك ردودا أو إجابات فلسطينية لمشاركة أهل القدس انتخابا وترشيحا دون الموافقة الإسرائيلية. هل هذا ممكن؟ أعتقد أن هذا ممكن إذا ما فكر الفلسطيني وأبدع، إذا ما بحث عن حلول. ولكن الخشية أن تكون ورقة القدس هي ورقة موضوعة احتياطا للمساومة في المستقبل أو ذريعة في المستقبل إذا ما مشت الأمور كما يريدها البعض، أن يتم استخدام هذه الورقة ليس دفاعا عن القدس ودفاعا عن الموقف الفلسطيني والسيادة الفلسطينية، بل ذريعة لإلغاء هذه الانتخابات أو إفشالها. هذا من ناحية. ثانيا، يجب أن نتوقع أن الإسرائيلي الذي يحتل كل الضفة الغربية ويحاصر غزة يستطيع إذا ما قرر أن يفشل هذه الانتخابات هو يسيطر على أكثر من 60% التي تسمى أو تصنف مناطق سي في الضفة الغربية. السلطة الفلسطينية لا تستطيع أن تكون هناك دون موافقة إسرائيلية. الشرطة الفلسطينية، الأمن الفلسطيني إلى آخره لا يستطيع أن يقوم بأي نشاط يهدف إلى حماية العملية الانتخابية دون أن يكون هناك موافقة إسرائيلية. إسرائيل تستطيع أن تتلاعب في هذا الأمر إذا أرادت. أيضا يجب أن يكون هناك يعني ردا فلسطينيا على هذا الاحتمال من قبل الإسرائيليين. في كل الأحوال أريد أن أقول لك أن إسرائيل لديها مصلحة كبيرة في إبقاء الوضع على ما هو عليه. هي تريد أن يبقى وضع السلطة كما هو في رام الله والضفة. إسرائيل تفعل عمليا كل ما تشاء دون أي إزعاج، وفي نفس الوقت أن تبقى غزة مفصولة عن الضفة ويبقى الانقسام الفلسطيني. وبالتالي إذا كان الأمر يتعلق بإسرائيل، نعم، إسرائيل لا تريد أن يكون هناك انتخابات إلا إذا أدت إلى نفس النتيجة باستمرار الوضع القائم واستمرار الوجوه القائمة واستمرار النظام السياسي الفلسطيني الهش كما هو الآن. في هذه الحالة فقط إسرائيل تستطيع أن تغمض عين وتعطيك كل ما تريد، وهذه هي الضرورة الفلسطينية الملحة. هل ستحصل المفاجأة بالنسبة لإسرائيل؟ نعم، هل ستحصل المفاجأة بالنسبة لإسرائيل مع وجود ربما مجموعة كبيرة من القوائم تريد أن تترشح في هذه الانتخابات بعيدا عن حركة فتح وحماس، وهناك رؤية جديدة لتغيير النظام الفلسطيني القائم؟ يعني الإسرائيلي لا يسعى إلى تعزيز وجوه أو إزالة وجوه. الإسرائيلي يبحث عن استمرار الوضع القائم الذي يعتقد أن هذا الوضع هو أفضل وضع وأكثر وضع مثالي بالنسبة له. لا يكترث كثيرا إذا غاب زيد وأجا عبيد بدل منه. المهم أن يستمر الوضع كما هو، المهم أن يستمر الفصل بين غزة والضفة. هذا وضع مريح لهم بالذات إذا استمرت الحكومة اليمينية في عملها أو تشكلت حكومة يمينية، بالتأكيد ستكون أكثر تطرفا من الحكومة الحالية، وبالتالي لا نتوقع أن تكون إسرائيل لها مصلحة في إنجاح هذه العملية. إذن لا مصلحة لإسرائيل في إنجاح هذه العملية الانتخابية.